السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام في فيديو جديد من قناة وموقع تداول بنفسك. اليوم عندنا مثال تطبيقي على استراتيجية السيلفر بوليت، على طريقة التحليل في الاي سي تي. طبعا الاستراتيجية بكل بساطة تقول ان احنا يكون عندنا سحب سيولة زي ما حصل عندنا هنا في هذا المكان، سحب سيولة، بعد ذلك يصير فيه ماركت ستراكشر شيفت، بعد كذا يتكون واحد من الانتري موديل. الان صار سحب السيولة ولكن ما صار الماركت ستراكشر شيفت، ولسه ما بعد ندري اذا كان في بيتكون واحد من الانتري موديل بعد الماركت ستراكشر شيفت او لا. انا اوريدي شايف كذا حاجه، بس يصير الماركت ستراكشر شيفت راح نلقى انتري موديل ندخل عليه. هذا الفيديو مقدم لكم برعايه ايرن تو تريد، واللي بالمناسبه عندهم عرض للتحقق من هذا العرض يرجى زياره الروابط اسفل الفيديو. طبعا كالعاده احنا تحت الجلسه الاسيويه، هذا صار عندي في الجلسه الاسيويه بهذا الشكل، ما قدر السوق ان يتجاوز هذا المكان، خرجت فيها بسعر الدخول تماما. كالعاده احنا عندنا هنا الجلسه الاسيويه بهذا الشكل زي ما احنا شايفين، صار فيه هبوط. بعد كذا احنا نتوقع بما اننا في مسار صاعد اساسا انه نرجع للايام الماضيه في مسار صاعد، فبالتالي احنا نتوقع على الاقل نرجع لمكان الجلسه الاسيويه. أهدافنا وين راح تكون في هذه الحالة؟ راح ناخذ من هنا إلى هنا. ممتاز. هنا عندنا 50% شايفينه في المنتصف في هذا المكان، هذا 50%. إذا إحنا راح نستهدف هذه القمم الموجودة في هذا المكان. حتى الآن ما زلنا ننتظر الماركت ستراكشر شيفت. الآن يكاد أن يحصل، حصل الآن تماما في هذا المكان. وش اللي عندي هنا ممكن أدخل عليه؟ أنا ممكن نحط أمري في هذه الحالة بهذا الشكل. طبعا سبب دخولي هذا الاوردر بلوك اللي هنا، نستهدف القمم الموجودة في الأعلى. دخلنا وقف الخسارة كما هو. أنا عادة ما أحط مر نهائي يعني على طول تحت القاع أو فوق القمة على طول، لا، نخلي نقطة ونص إلى نقطتين زيادة. نوخر هذه كذا. الآن خلاص إحنا أصلا دخلنا، خلاص أوكي، شيل هذه كلها، خلاص انتهى الموضوع. طبعا في أكثر من عقبة يعني في طريقنا، ولكن إحنا دخلنا على الاتجاه العام بعد تحقق جميع الشروط. وخلونا نشوف يعني وش اللي راح يصير معانا. بالعاده لما يعطي في البدايه almost زيرو درو داون كذا انا اتفائل بالصفقه، ولكن تظل كل شيء وارد وكل شيء محتمل. التطبيق بحد ذاته نفس عمليه التطبيق ما هي صعبه. خلونا نحط هدفنا يعني في المكان المناسب. عمليه التطبيق بحد ذاتها ما هي عمليه صعبه، ولكن الصعب هو الالتزام في التطبيق. يعني الآن ما هو صعب أنك أنت تسوي هذا الشيء في كل مرة تشوف فيها مثل هذا المثال تجلس تسويه، ولكن الصعب هو عملية الالتزام بهذه الطريقة فقط. يمكن أنت تسوي هذه الطريقة ولكن تروح تخرب شغلك كله بطرق أخرى، فبالتالي أنت ما كأنك سويت شيء نهائيا، ما كأنك سويت شيء. الآن عندنا عودة لمنطقة الدخول، اختبار مرة أخرى، إغلاق في الخارج. طيب عبد الله، كيف انا التزم؟ خلونا نسولف يعني بما اننا عندنا صفقه وخلاص ما عاد عندنا شيء نسويه. كيف انا التزم بطريقه الدخول هذه فقط او باي طريقه دخول اخرى؟ اولا لابد ان تبني ثقه بينك وبين هذه الطريقه ايا كانت هذه الطريقه، او طريقه سين او صاد او اكس او واي، ايا كانت الطريقه. في البدايه لابد ان تبني ثقه بينك وبين هذه الطريقه. كيف تتم هذه الثقة؟ عن طريق عدة مراحل. المرحلة الأولى تبدأ بالباك تيست، الاختبارات التاريخية. لما أنت تيجي تشوف تطلع على مثلا 3 أشهر ماضية، خلونا ما نروح بعيد، وتجي تشوف النتائج، تلقى النتائج والله نتائج جيدة، هنا أنت بنيت أساس للثقة. تمام. لما تجي تختبر لحظيا على سواء حساب اختبار مثلا او حساب ديمو اكاونت، مع اني انا احب اختبر لحظيا على حساب الديمو لانه شوي مختبر للمشاعر. فلما تجي انت تختبر، هذا الخطوه الثانيه بعد الاختبار التاريخي، تجي تختبر يسمى اختبار لحظي. تمام. فانت لما تيجي تختبر اختبار اللحظي وتلقى والله كمان ايضا في نتائج كويسه، هذا انت هنا سويت كمان الدرجه الثانيه من، خلونا نقول، الدور الاول من الثقه بينك وبين الاستراتيجيه اللي انت تداول فيها. فقط اللي باقي انك انت تحافظ على هذه الثقه الموجوده بينكم وما تختل. كيف ما تخليها تختل؟ تكون عارف امور هذه الاستراتيجيه، عارف كم بتسبب لك اقصى تراجع عشان لما تشوفه قدامك ما تهتز ثقتك بالاستراتيجية. عارف الخسائر الموجودة في هذه الاستراتيجية، ان الاستراتيجية هذه فيها خسائر متتالية مثلا، على اساس لما تحصل الخسائر المتتالية ما تهتز ثقتك بالاستراتيجية. عارف الاستراتيجية هذه كم نسبة نجاحها مثلا،
عشان لما تجي تطلع في نسبة النجاح الموجودة أمامك يكون فيه معرفة سابقة بهذا الأمر. إذا أنت ما عندك نتائج تاريخية ولا عندك حتى نتائج لحظية، أنت كيف راح تعرف هل هذا هو أفضل أداء لهذه الاستراتيجية اللي أنت جالس تمشي عليه، ولا في أفضل منه، ولا هذا هو أسوأ شيء أساسا؟ أنت عشان تعرف هذا الأمر تقارنه بالاختبارات التاريخية. فإذا أنت ما عندك اختبارات تاريخية فبالتالي ما عندك شيء يعلمك أنت ماشي صح ولا لا. أنا دائما أشبه الاختبارات التاريخية بالجي بي اس. لما تكون أنت رايح طريق وما تعرف الطريق هذا، أول مرة تيجي لمدينة مثلا وحاب تروح مطعم على سبيل المثال، او مثلا انتقل عملك من مدينه الى مدينه اخرى وحاب تروح لمقر العمل، فبالتالي لما تجي ماشي من المكان اللي انت ماشي منه رايح لمقر العمل وانت ما انت عارف هو وين، كيف راح تعرف انت ماشي صح باتجاه العمل او باتجاه المطعم او ايا كان وجهتك هذه اللي انت رايح لها؟ اذا معك جوجل ماب مثلا، خلاص بالتالي انت تجلس تطلع على جوجل ماب وتشوف مسارك، هل انت ماشي صح؟ هل ادخل يمين مثلا مع الدخله الجايه، اتعدى على طول، اعدي الاشاره، اخذ يمين يسار؟ في عندك ماب يعلمك هل انت ماشي صح او خطا، واذا انت ماشي صح تستمر في هذا الطريق، واذا ماشي خطا يعلمك وين الطريقه، وين اقرب يوتير عشان ترجع معه للطريق الصح. فهذه هي أهمية الاختبارات التاريخية. البعض يعني يفكر أن الاختبارات التاريخية هي فقط عشان يكون تحقق من هل الاستراتيجية هذه ناجحة ولا لا. لا، مو هذا القصد، هذا واحد من المقاصد ولكن ليس هو لب الموضوع. مثلا أنت لما تيجي تشوف عبد الله يقول لك اختبر هذه الاستراتيجية اختبارات تاريخية، يا اخي عبد الله خلاص هو تداول فيها وجاب فيها نتائج كويسه، مو شرط انا اروح، خلاص انا شايف نتائجها قدامي، مو شرط انا اروح اختبرها تاريخيا. لا، القصد مو انك انت تعرف هل هي ناجحه ولا لا، قد تكون فعلا انت عارف انها ناجحه لان في اشخاص اخرين نجحوا فيها، ولكن وبالمناسبه هذا مو شرط انك انت لازم تنجح في هذا الموضوع، ولكن هذا موضوع اخر. ولكن اللب الاساسي للموضوع، جوهر الموضوع، انك انت تعرف هذه الاستراتيجية جيدا. أول شيء تدرب عينك على رؤية نماذج الاستراتيجية، يصير النموذج قبل ما يتشكل عندك وانت عارف هو وين بيتشكل، يصير دخولك انت عارف هو وين راح يتشكل قبل حتى ما يتشكل. حلو. الأمر الآخر، تبني ثقة بينك وبين استراتيجيتك، يصير انت عندك ثقة في استراتيجيتك، انك انت عندك نتائجها اختبرتها تاريخيا، تعرف ان هذه الاستراتيجية تؤدي الغرض وزيادة. بالمناسبة ايضا في الاختبارات التاريخية لا تحاول تخدع نفسك. كيف لا تحاول تخدع نفسك؟ يعني انت تيجي مثلا كذا بهذا الشكل، تجي تقول والله هذا دخول، بس اصبر خلني اشوف، لا هذه فشلت، لا ماني اخذها دخول. لا، انت تيجي بهذا الشكل، خلاص هنا في ماركت ستراكشر شيفت مثلا، خلاص خلونا نروح، بما ان عندنا مثال امس مرسوم يعني خلونا نروح نرجع له. هذا صفقه امس اخذناها وارسلناها على جروب التليجرام. تجي مثلا بهذا الشكل تقول اوكي، في هنا سيوله ماركت شيفت، اخذها ولا ما اخذها؟ لا شكلها ما اخذها، لا خلاص باخذها، نجحت هذه خلاص باخذها. لا مو كذا. تيجي مثلا للجلسه الاسيويه، مثال الجلسه الاسيويه اللي احنا قبل شوي قلنا كان عندنا هنا، تيجي تقول والله حصل ماركت ستراكشر شيفت، لسه الصفقه ماشيه، اخذها ولا ما اخذها؟ تشوفها خسرت تقول لا والله مكانها ما عجبني، الطريقه اللي حدثت فيها، تقوم تبرر لنفسك وبالتالي تخدع نفسك ويصير عندك نتائج مغلوطه. انت في هذه الحاله خدعت مين؟ ضريت مين؟ من المتضرر الاول والرئيسي والاخير من هذه الطريقه؟ انت، لأن ما في أحد بيعتمد على النتائج هذه غيرك، أنت اللي بتعتمد عليها. فإذا أنك خدعت نفسك ضريت نفسك أنت، ما حتضرر غيرك. فكن صادق مع نفسك أولا، ومن ثم بعد ذلك ابدأ باختباراتك التاريخية وشوف إذا كان أعطتك نتيجة جيدة أو ما أعطتك نتيجة جيدة، أو ممكن تحاول تحسن من الموضوع. المهم أن يكون عندك جوجل ماب. من النهاية لازم يكون عندك طريقة تعرف هل أنت ماشي صحيح أو ماشي خلاف ذلك. بمعنى أن إذا مثلا الاستراتيجية يعني أقصى تراجع على مدار 3 أشهر هو $2500 مثلا، إذا أنت اختبرت، طبعا دائما الاختبارات التاريخية تختبر بعقد واحد فقط، هذه خسرت الصفقة طبعا. نشوف إذا كان ممكن يعطينا دخول ثاني، عادي ندخل معه مرة ثانية. نستمر. وش نقول دائما الاختبارات التاريخية تختبر بعقد واحد. كيف تعرف أنك أنت ماشي خطأ أو ماشي صح؟ إذا كانت الاستراتيجية مثلا أقصى تراجع فيها وأنت تدخل بعقد واحد $2500، فأنت وأنت تتداول لقيت نفسك متراجع $6000، هنا تبدأ تشك، تقول الموضوع فيه إنه صح ولا لا؟
ليش الموضوع فيه إنه لأنه ما هو موجود عندك أنك أنت تخسر في هذه الاستراتيجية بهذا المقدار. فكيف خسرت بهذا المقدار من التراجع وهو ما هو موجود على مدى 3 أشهر؟ فلازم يكون في خطأ. يعني لو في الاختبارات التاريخية 2500 وصلت 3000 عادي تزيد وتنقص، يعني نسبة بسيطة 20-30%. ولكن لما تجي 2500 تلقاها وصلت 6000، لا، هنا في شيء خطأ، هنا تقريبا أنت زايد 130%. فراح نشوف إذا كان أعطانا دخول أو إذا ما أعطانا خلاص ننزل الصفقة هذه لوحدها. وتعرفون برضو منها أنه في صفقات تربح وصفقات تخسر، ما هو كل الصفقات تربح زي ما البعض يظن يعني. طبعا الآن يبدو لي أنه يمكن ما توفقنا في تحديد الاتجاه، يمكن هذا هو اليوم اللي بينعكس فيه الاتجاه، هذا كل شيء وارد، ولكن أنا ما زلت أظن بأن الشراء أفضل. طبعا الآن احنا وصلنا إلى اللو في نيويورك أمس تقريبا هنا في هذا المكان، ولكن عندي مشكلتين. وش المشكلتين الموجودة عندي؟ واحدة أن السوق هبط بسرعة، يعني أنا ما أحب أن السوق يجي للمنطقة اللي أنا مهتم فيها بالشراء يجي لها بهذه الطريقة. أحب أن يجي لها بهذه الطريقة اللي شايفينها أنتم هنا، تكون طريقة خفيفة مش قوية بهذا الشكل. الحاجة الثانية عندي أقرب ماركت ستراكشر شيفت بيكون وين؟ بيكون في هذا المكان، لأن ما عندنا أي قمة على اليسار موجودة هنا إلا أنه ينزل ويسوي لنا قمة جديدة. وحبذا لو يسوي رينج هنا قبل لا يسوي القاعة هذه. يعني كيف يعني يجي السوق بهذا الشكل هنا، عندنا هنا مثلا يجي السوق يسوي رينج بهذا الشكل مثلا، بعدين يرجع ياخذ هذا القاع وبعدين يعطينا الماركت ستراكشر شيفت ويصير دخولي هنا مثلا. هذه تكون مقبولة نوعا ما بهذا الشكل. احنا الآن في نهاية الساعة 10، خلاص آخر دقيقة هذه في شمعة الساعة 10، ممكن ثواني معدودة وتقفل هذه الشمعة، 15 ثانية 14 ثانية وخلاص بعد كده انتهى عندنا وقت السيلفر بولت. وما حصل يعني الرينج اللي احنا كنا نقول نتمنى انه يحصل. السوق هدأ أخذ وضعه، بس ما أعطانا ماركت ستراكشر شيفت. ليش؟ لأن أقرب قمة يعني عندنا في هذا المكان هنا، يعني فشوي بعيدة، يعني حتى لو ما يجي يسوي ماركت ستراكشر شيفت هنا وين تبي تدخل يعني. فكان من الأفضل إنه يجي يسوي كمان هنا مرة أخرى سحب للسيولة وبعدين يجي يعطينا ماركت ستراكشر شيفت في هذه المنطقة زي ما تكلمنا قبل شوي. ولكن هذا هو السوق يعني، وممكن حتى يرتد من هنا صعودا يوصل للمناطق اللي إحنا كنا ناويين ناخذ أهدافها عندها. ولكن welcome to the market، هذا هو السوق يعني، مرات تخسر مرات تربح، ولازم تشوفون ان في خساره في السوق. انا عمدا احاول اني انزل حتى الصفقات الخاسره حتى تشوفون انه في خساره في السوق. يعني في بعض الايام لازم خلاص موف اون، والايام الجايه بنتظر السيلفر بولت اللي بعد شوي يبدا من الساعه 2، ممكن يجيني في نموذج ثاني اخذه، وما اعرف اذا كان لحقت اسجله راح اسجله ويمكن ما الحق اسجله. ولكن اذا ما لحقنا نسجله نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. توجه على خير، في امان الله.